واخيرا قررنا نصلح المحروسة، نسوي الكلج مالتها. معود صدق كذب، هو كلج ما يطول ربع ساعة، صار لنا ساعتين ماشي وفلنجه وما ادري شنو وبوربرن وواشر، صدق كذب. ساعة السوداء عمي، والله العظيم تبهذلنا. هو كلج عينه وصينيه وبوربرن دمرونا دمار. وعلي صدق كذب. هاك شوف، هي كلها 100,000، دمروني دمار والله. الصناعة مال بياع من تطبلها عم انتو اهل السايبات الله يساعدكم. ها حسين صالحية تحياتنا له، والله العظيم اهل السايبات غير، الله يساعدكم، الله يكون بعونكم. وجينا على عم ابو سامر سنتر الصناعة. ايش عندكم نقوصات جماعة السايبه، البيجو، السمند؟ ايش عندكم نقوصات يجون هنا يا عم ابو سامر. حدور الحب، كل هلا بيك. الله يبارك فيك. چل فراي لحم، چل فراي دجاج، كبه، شوربة، باقله بالدهن، عندنا مخالم. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. هسه انتقلنا الى مرحلة الصندوق. الجوزة. والجوزه، معاناة الجوزه. ترى بعد الحبل على الجرة بيها جزء ثاني، بيها تكمله نقوصات، انتظرونا قريبا. Coming soon. خطيه والله خطيه.